السلام عليكم ورحمة الله وتعالى وبركاته. تحية للإخوان والأخوات داخل الوطن وخارج أرض الوطن. تحية لخوتنا، لحبابنا، أصحابنا المقربين لنا، وشكرا لأي واحد. الإخوان والأخوات، تنشكر من الكبير حتى الصغير. الإخوان والأخوات اللي شفت جميع القنوات، الإخوان والأخوات، جميع القنوات المصداقية، تنقول لكم شكرا لكم وبارك الله فيكم. من الحمد لله مشينا لمدينة فاس، زوينة بجمال ديالها، ولكن الإخوان والأخوات تنشوفوا خوتنا وحبابنا، ولكن مي تنشوفوا خوتنا احبابنا، مي تنمشيو باش ان شاء الله باذن الله نقولوا كلمة الحق. الاخوان والاخوات، باش نقولوا كلمة الحق، ما نزيدوا ما نقصوا. الاخوان والاخوات، تنبغيكم وتنحماق عليكم. بغيت هذا الفيديو تشوفوه من الاول حتى الاخر وتعطيونا اللايكات ديالكم وتعطيونا abonner ديالكم، الله يجازيكم بخير. الحمد لله مشينا سالمين غانمين انا والاخ سي البهجه، والحمد لله تلاقينا مع جميع القنوات اصحاب المصداقيه، كبروا بنا، عرفونا، الحمد لله تسالمنا معاهم، الحمد لله كلشي اللي تيعرض علينا كلهم مساكن اللي تيقولوا مرحبا بكم وشكرا لكم. انا تنشكركم من هذا المنبر، كاع اللي هضر معنا وكاع اللي تكلم معنا صحاب المصداقيه. تنهضر هنا مع مجموعة الخير، الحمد لله مجموعة الخير تتقدم واحد الانجاز كبير اخوتي العزاز، تتقدم واحد الانجاز كبير في هذا الملف ديال الام ديال اختنا سعاد. حنا مشينا نوقفوا، الحمد لله وقفة رجل الاخوان والاخوات، وتنشكروا الناس اللي جاو، والحمد لله الناس. شوفوا الضفة الاخرى، حنا دايزين، هما تيقولوا شي كلام، ولكن يوسف الزروالي تيضرهم. يوسف الزروالي الاخوان والاخوات قاضي عليهم. الاخوان، حنا مشينا باش نوقفوا مع سعاد اللي كانت سعاد مسكينه الاخوان والاخوات مظلومة ومحقوره، ولكن شكون السبب في هادشي؟ الاخوان والاخوات راكو عارفين شكون هي السبب، شكون اللي تيدير هادشي الاخوان والاخوات. وتنشكروا الاخ ديالنا خونا يوسف الزروالي على العراضه ديالو اللي دار لينا، وشكرا ليه، بارك الله فيه كيما كبر بينا. شكرا لك اخويا يوسف الزروالي، شكرا لك على الغداء اللي غديتينا، والحمد لله ماشي بحال الضفة الاخرى اللي شفناهم تيتغامزوا بيناتهم اخوان والاخوات، ولكن يوسف الزروالي تيقول لك زيد مرحبا، زيد خذ اللي بغيتي، اي حاجة بغيتوها تقليد عليكم تيقول لك. والحمد لله كبر بينا كما تنكبروا به حنا ديما تنكبروا بخونا يوسف الزروالي، ولكن يوسف الزروالي اللي ما عرفوش واللي ما جلسش حداه ما يعرفش يوسف الزروالي بالمصداقيه ديالو الاخوان والاخوات، والنعم الرجل. ولكن نتوما ما تتحملوش هذا السيد اللي تيبغي تيناضل، والحمد لله ديما تيكون مع المراة المغربية مع الحق، قالك الحق يعلى ولا يعلى اليه. الاخوان والاخوات انتم غادي تبقاو الحمد لله وغادي تشوفوا الكلام الطيب اللي تيقول خونا يوسف الزروالي، وشكرا لكم، وتابوناو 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 في القناة المتواضعة. شكرا لكم وبارك الله فيكم. خليكم مع خونا يوسف الزروالي يتكلم الكلمة الحق الاخوان والاخوات. شكرا لكم وبارك الله فيكم، وخليتكم مع خونا يوسف الزروالي مع اخوكم دريس المغربي مباشرة. عليكم متابعين قناة الشعب الدار البيضاء، تنحييكم بزاف ومرحبا بكم. اللي شاف هذا الفيديو partager، وتشكروا على جا مسكين باش يتضامن مع الام ويتضامن مع مدينة فاس اللي تجي اغلاق واعتقال هذه السريعة اللي وسخات مدينة فاس. والتحيه لجميع الناس داخل الوطن وخارج الوطن، وحنا خوت ونبقاو خوت. وشكرا على جميع المتابعين اللي تيحبونا وتيموتوا علينا. شكرا لك اخي يوسف على التضامن ديالنا، شكرا لك. تنجيو تنضامنوا بدون مقابل، ماشي بديت تيقول لك واقيلا راك جاي انت من الدار البيضاء، راه واقيلا شريك ولا شي حاجة. شريك انا وزن ابراهيم. الحمد لله اللهم لك الحمد. تنجيو حنا من المال ديالنا خاص، والحمد لله يوسف الزروالي تنحبوه لله في سبيل الله، وحنا تنجيو تنوقفوا مع الاخت ديالنا سعاد. سعاد مسكينه مظلومة مكلومه، مسكينه اللي تنشوفوها مع دوك البنيات الله يهديهم، ولكن اللي تنشوف هاد البوكيشه طاغي بزاف، ولكن الله يهديه المصير ديالو راكم عارفين المصير ديالو. بزاف. حنا دائما تنحترموا جميع الامهات. وحنا الان تنقلبوا شكون هو اللي اغتصب هذيك البنيته، وانه حنا البنات عارفينهم انهم تحت التهديدات ديال مرض الاب اللي تتخرجهم بدون الموافقه، وما خصهاش تبقى تصور بهم لانه مازال قاصرات. اذا الاب ديالهم في السجن والام ديالهم على برا، القانون اللي تيقول هكا. ان شاء الله غادي نديرو اكثر من جهدنا باش ان شاء الله غادي نوقفوا هذه السريع على حدها، لانه تتخرج الصور بنت عريانه وتتقول لهم انا راني انا غلط، هذا ماشي غلط. اذا الصورة ديال المراة المغربية تتبقى ديما صوره، وحنا تنحترموا الام، والام خط احمر. اكيد اخويا يوسف الزروالي، ولكن ملي تنشوفوا اخويا يوسف الزروالي تنشوفوا هذه السريعة، هذه الانفصاليه العربية تاعها تنشوفوها مشجعات البنات. الفضائح نيشان، الشوهه ديالهم كثرات وكثرات بزاف هذه الفئة ديال الناس. سبحانه كل طاغي له نهاية. هذا ما كان. خويا. بارك الله فيك، الله يكثر خيرك وشكرا لك حتى انت كما تتكبر بينا تنكبروا بك. اتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي افضل الاحوال. كما كتشوفوا الاخ ولد دريس ولد الشعب مسكين جا من مدينة كازا باش يجي لمدينة فاس باش يأزرنا مسكين، يأزر الام. وكما كتعرفوا حنا دائما كنساندوا الام، لانها كتبقى واحد ضحيه، واحد الانسانة اللي محقوره مظلومه. حنا دائما كندافعوا على الام، وهذا هو الشعار ديالنا. وهاد الناس مساكين جاو من مدينة كازا، كنتمنى لكم تشجعوهم وتساندوهم في القناة ديالهم. واللي شاف هذا الفيديو هذا يبارطاجيه، واللي ما تابوناش تابونا معاه. الله يسهل عليكم الخوت كاملين والله يكبر بكم. ونخلي خويا دريس الكلمه. خويا حسان، تحية لك بزاف، بارك الله فيك وشكرا لك على هذه الضيافة اللي جينا اليوم. الحمد لله جينا نساندوا هذا الام سعاد. تحية لكم كبيره، شكرا لخونا حسان، شكرا للقنوات، شكرا كاع اللي جاي يدافع على الام المظلومه. الاخوان والاخوات، شكرا بزاف. خونا خزان تيدير واحد المجهودات جبارة في هذه القنوات والحمد لله، ولكن تيقولوا عليه شي كلام، ولكن خونا خزان ديما الرجوله، تيبقى ديما الرجوله. ولا يخلي له ديك الام ديالو، الله يشافيها له، الله يشافي الامة الكاملة. خوتي العزاز، شكرا وبارك الله فيكم.